والمغاربه احنا عارفين ان هم اخلاق عاليه في كل حاجه، بكل امانه يعني. لاعب الكره المغربي اعتقد ان هم بيعلموه اول حاجه هناك، بيعلموه ضبط النفس، الاخلاق العاليه. دايما في شواذ عن القاعده، وانا مش عايز اذكر اسماء عشان الناس ما تزعلش، مش عايز اذكر في كل البلاد يعني، لان احنا عندنا والمغرب عنده والجزائر عنده وتونس عندها. فاعتقد ان الراجل الكبير المسن ده اللي ساق الحافله في تشيلي يعني ابرز افضل حاجه في المنتخب المغربي قبل الكاس وقبل الفنيات وقبل الكابتن محمد وهبي وقبل الادب وفي التصريحات وقبل كل حاجه. قال لك كل الناس كانت بتصرف في وشي، دول مؤدبين، دول قال حاجه حلوه، قال كل ما كانوا يفوزوا ماتش يجوا يحضنوني. وهتشوف انت الصوره متصورين معاه كده ومديله الكاس متصور بالواحد وهم متصورين معاه. ادب يا باشا، الادب طريق النجاح، الادب طريق البطولات. الفنيات لو ما عندكش فنيات ممكن تتحسن. لو انت لاعب مغربي ما عندكش فنيات ممكن الكابتن محمد وهبي استاذ التربيه الرياضيه يحسن لك الحته الفنيه، زي ما حسن للولايه بتاعت المخدرات الارجنتين كده، علمهم الادب كويس. ولكن لو ما عندكش اخلاق الكابتن محمد وهبي مش هيعلمك الاخلاق. فالعيال متربيه، العيال عندها ادب. فالاخلاق طريق النجاح للاعب الكوره.